كان لافتًا مشهد رنين الهاتف المحمول لرئيس الحكومة عزيز أخنوش خلال انعقاد الاجتماع الاثنى عشر رفيع المستوى المغرب إسبانية بحضور نظيره الإسباني بيدرو سانشيز. ورجحت مصادر مطلعة أن يكون مصدر المكالمة الهاتفية هو الملك محمد السادس، الذي حرص على مواكبة فعاليات القمة المغربية الإسبانية. وعقب المكالمة الملكية المذكورة، أكد رئيس الحكومة خلال الندوة الصحفية الخاصة بالقمة أن الملك محمد السادس يتابع أشغال القمة ويساند ما أسفرت عنه من اتفاقيات، متمنيا أن يجهز الطرفان المغربي والإسباني برامج واقعية لتنزيلها على الميدان. وجرت دردشة ودية جمعت كلا من رئيس الحكومة عزيز أخنوش ونظيره بيدرو سانشيز بحضور ناصر بيوريطة وزير الشؤون الخارجية والتعاون الإفريقي والمغاربة المقيمين بالخارج، ونظيره الإسباني خوسي مانويل الباريس، وهي واحدة من المشاهد التي تظهر التناغم الواضح بين الطرفين خلال الاجتماع الاثنى عشر رفيع المستوى المغرب إسبانيا. وشدد عزيز أخنوش خلال التصريح الصحفي المشترك على أن العلاقات الثنائية بين البلدين لم يسبق لها أن وصلت إلى هذا المستوى من التنسيق. ويشار إلى أن العلاقات المغربية الإسبانية تعيش دينامية إيجابية على كافة الأصعدة لم تشهدها من قبل العلاقات الثنائية بين البلدين، وهو ما عكسته أشغال وخلاصات الاجتماع الاثنى عشر رفيع المستوى المغرب إسبانية، الذي تمخض عنه التوقيع على 19 مذكرة تفاهم بين الرباط ومدريد همت مجالات مختلفة.